انا بعثت له رساله، نقول له باش نقول لك الرسالة اللي بعثتها، ولو اني انا كي جيت قدامي التصوير ما حبيتش نشوفها. والله العظيم نحكي spontané، معناها ما نحبش نشوفها خاطر هذوما c'est معناها ولاد عزيز عليا، هو عموره، دغموم، هذوما عزيز عليا برشا. معناها surtout شفنا معاهم des résultats باهيين، شفنا معاهم des matchs كبار. معناها فكروني شكون ياخذ باش ما نكونش نسيت انا. غشه، مهره كيف كيف اللي موجود توا، لعب معنا 17، مهره لعب Coupe d'Afrique، donc c'est très important. المهم انا وجدت نعرف، وانا قلت له نعرفك قوي، نعرفك معناها انسان اولا ممن بربي، donc هذا قضاء وقدر، قدر الله ما شاء فعل. كانت نجم تجيك اصابه اخرى اخطر من هكاك، الحمد لله. ونعرفوا باش يرجع اقوى من قبل، لانه اللاعب قندوسي من القلائل الموجودين حتى في شفنا معنا قندوسي تقريبا اصبح ما نقولش قطعه اساسية 100% في l'équipe nationale، نحكي تاع l'Algérie وما ادراك ما l'équipe nationale avec les stars اللي عنده و les grands joueurs اللي يلعبوا في l'Europe. قندوسي خدا مكان معاهم، donc تفهم ال qualité نتاع اللاعب هذايا. بعثت له قلت له نعرفك باش ترجع بقدره ربي، ونعرفك tu es fort وشخصيتك قويه، بالخدمة 2 mois 3 mois كل شيء يقعد كلام.